السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الإخوان والأخوات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد من سلسلة تعلم لغة ال HTML اللي غادي نشوفوا من خلاله نصيبوا واحد التمرين اللي هو على الشكل التالي. فعندنا مثلا كيف ما كنعرفوا نصيبوا مثلا هذه الصفحة اللي كتشبه تقريبا الصفحة ديال الفيسبوك. مثلا كيكون عندنا هنا ديال الكونيكسيون، كتجي كتدخل ديريكت ليميل والمود باس وكتكونيكتا، ولا الا بغيت تكري واحد الكونت جديد ها هو كتكون السميه مثلا لو نوم والبرينوم والايميل المود باس، وكتكون واحد البوطون هنايا ديال لونفويي والبوطون باش كتسيبريمي هادوك لي دوني اللي درنا. نتمنى انكم توقفوا الفيديو وتخدموا ليكزامبل اللي عندنا قبل ما تشوفوا لا كوريكسيون. على بركة الله نشوفوا التصحيح ديالنا. هادو شفناهم يا هاد لي زينبوت باش كنصايبوا هاد لا زون ديال التكست ديال الايميل، لا زون ديال التكست ديال المود باس. شفنا النوم والبرينوم ديجا في الفيديوهات اللي فاتوا. نبداو على بركة الله، نبداو الكود ديالنا، نختاروا اللغة اللي هي لغة ال HTML. الحاجه الجديده اللي عندنا في هذا الفيديو اللي هي باش نصايبوا هذا الاطار، هذا الاطار تكون وسط منه الكتابه. فهذا الاطار كنصايبوه بواحد الطاق اللي هي فيلد سيت وكتكون وسط طاق فورم. هنا التايتل نعطوه اكزرسيس جوج، نجيو لهنا البادي كنفتحوا فورم، وسط منها كنفتحوا طاق فيلد سيت. وسط فيلد سيت كنكتبوا اش بغينا يكون عندنا وسط الاطار. يعني هاد الكونيكسيون كتكون وسط هاد الاطار ديال فيلد سيت كتعطينا هاد الاطار. يعني باش نكتبوا وسط منها كنحتاجوا للطاق ليجند هيا، وكنكتبوا وسط منها اش بغينا. يعني عندنا هنايا كنكتبوا كونيكسيون عاد غنجيو لهنايا وغنديروا لي زينبوت ديالنا. هاهما الانبوت ديال الايميل والانبوت ديال المود باس والانبوت ديال لونفويي اللي هي البوطون. غنفتحوا الانبوت تايب ديال الايميل كيف ما شفنا في الفيديو اللي فات فاش شرحنا لي زينبوت كنعطوها ايميل. غنزيدو بي ار باش يرجع لينا السطر. غنديرو الانبوت ديال المود باس، input. هنايا غنعطو لي التايب ديال المود باس باسورد، غنشوفو علاش. غنعطيوه باسورد، غنديرو بي ار باش يرجع لينا للسطر. غنجيو غنكريو البوطون ديالنا اللي هي اوكي ولا اونفوي. غنديرو الانبوت ديال البوطون، غنعطيوها يا اما بوطون ولا سبمايت. غنعطيوها الفاليو ديالها اشنو بغينا يكون مكري في هذا البوطون فاليو. نعطيوها مثلا اوكي كيف ما كاين عندنا في ليكزامبل. غنتيستيو هادشي دابا، نشوفوا البارتي الاولى من ليكزرسيس ديالنا. غنعطيوه اكزرسيس ولا اكزرسيس
لاحظوا ها هي السيت ديالنا اكزرسيس جوج. غندخلو كيف ما كنلاحظوا هنايا عندنا ديال ليميل، عندنا ديال المود باس. هنايا علاش درنا في المود باس باسورد؟ حيتاش منين كتبغي تكري المود باس ما كتبغيش حتى شي واحد يشوف المود باس ديالك، يعني كيكون مخفي. مثلا ندخلوا ليه شي حاجه كيف ما كنلاحظوا ما كيكونش عندنا المود باس باين. دابا غادي ندوزو للبارتي الثانيه اللي هي كريي ان كونت. نزيدو هنايا بي ال فالبارتي الثانيه تقريبا بحال البارتيه الاولى. غنفتحوا فورم، غنديروا فيلد سيت ليجاند، وغنديروا لي زينبوت ديالنا. غنجيو غنديروا غنفتحوا فورم، وسط من فورم غنفتحوا فيلد سيت باش تعطينا الاطار، وسط من فيلد سيت غنديروا ليجاند، يعني هاد كريان كونت اللي عندنا في ليكزومبل هنايا وسط هاد الاطار غنكتبوها وسط ليجاند كيف ما درنا في كونيكسيون. ليجاند غنديروا كريان كونت. غنجيو غنبداو غنديرو النوم ديالنا، غنديرو الانبوت ديال النوم كيف ما شفنا في الفيديو اللي فات. غنعطيها تكست ولا كنخليوها خاويه، كتختار بار ديفو تكست. نديرو برينوم، غنفتحو الانبوت. التايب ديال البرينوم تكست تا هو حيتاش لو نوم و البرينوم عباره على شين كاركتير. غنشوفو هنا ليكزامبل ديالنا، غنديرو ليميل و المود باس. نفس الشيء بالنسبه المود باس و ليميل كيف ما شفنا في البارتيه الاولى من ليكزرسيس. ايميل input. فالتايب ديال ليميل ديما نفسو اللي هو ليميل. غنجيو غنديرو المود ديال المود باس، الانبوت. فكيف ما شفنا في البارتيه الاولى المود باس دائما كنعطيوه باسورد باش الكود ما يبانش لحتى واحد. باسورد. غنجيو غنديرو الانبوت ديال البوطون، انبوت غنديرو ديال البوطون نعطيوها سبمايت، غنعطيوها في لا فالور الفاليو، يعني اش بغينا يكون كيبان في البوطون ديالنا اللي هو اونفوي. غنجيو غنعطيوها فاليو اونفوي. غنجيو غنديرو انبوت اخرى اللي هي باش تيبريمي لينا لي دوني الا كانت شي ايرور. فالتايب ديال البوطون غنعطيوها ريزيت، غنعطيوها في لا فالور سيبريمي، فاليو غنعطيوها سيبريمي. غنجيو غنزيدو بي ار غادي نتيستيو.
كيف ما كنلاحظوا اول اكزومبل ديالنا. دابا غادي نجيو نشوفوا الدور ديال اونفويي و سيبريمي. فنعمرو مثلا لي دوني ديالنا، نعطيوها مثلا دريس يوسف مثلا في النور، والبرينو نعطيوها مثلا دريس. ليمايل نعطيوها شي ايميل مثلا ليوسفي @gmail مثلا .com. نجيو نعطيوها المود باس، ندخلو المود باس ديالنا. كيف ما كنلاحظوا المود باس ما كيبانش. دابا هادي البوطون ديال لونفوي كترسل لنا لي دوني ديالنا، وهاد البوطون ديال سيبريمي يعني الا بغينا نخويو هاد لي زون اللي عمرنا. نجربوا نكليكيو عليها. كيف ما كنلاحظوا اما تفرغوا لينا لي دوني. دابا علاش كنديروا التايب ديال الايميل؟ فالا دخلنا شي ايميل ما فيهش اروباس كيعطينا ليرور. مثلا نجربوا شي حاجه، نجربوا نفس الايميل مثلا نديروا اليوسفي جيميل مثلا .com بلا ما نديرو اروباس. فغنجيو غنكليكيو على اونفوي اللي كترسل لنا لي دوني. كيف ما كنلاحظوا كطلع لينا هادي فولي انكلور اروباس، يعني ضروري يكون لاروباس وسط الايميل. يعني الا ما كاينش لاروباس فهذا ماشي ايميل. كيف ما كنلاحظوا هي كطلع عندنا. فحتى هنايا في هاد ليكزومبل الاولاني كنجيو مثلا نعمرو على سبيل المثال، غنجيو غنرسلو كيطلع لنا نفس الشيء. نتمنى تكونوا استفدتوا معنا في هاد لا فيديو.